Balochistan, the land of beauties and landscapes. ستا په خیال ها ستا په خیال صرف منرل واټر ورکوي
ضامن غيركم خاصك بس استقبلت ولا لا؟ زمان استقبلت لا لا سبب ضروري كنت درست لذا بيج كده فرق لذا Jadi parko kailan. Aku orang jadi apa? Ini saja. بس مش بتذكر بس تاريخي زيني دي تاريخ سوقي بتشال بوي Ya. Lagi. خزاني دي si عنده برا دقيقة